المغرب التطور ديالها في هذه السنين الاخيره، هذاك الافتتاح اعطى يعني الصيغة الرسمية للمغرب. التاريخ، نعم، كي نشوفوا كاين بزاف اشارات لتاريخ المغرب، على مثال ابن بطوطة وكامل الاختلافات الثقافية الموجودة في المغرب. المغرب استعمل هذا الشيء كما موالف يديروا، يستثمر هذا الشيء يعني ليكون للصالح ديالو. هذا شيء زوين. البلد اللي كي يخدم بالثقافة ديالو، ما كيحوسش على الثقافة الاخرين، يخلي هذاك البلد قوي. الشيء اللي صرا في الشان شيء مؤسف، ليس لاننا لدينا مشكل مع الحكومة الجزائرية اللي كنقولوا هذا الشيء، بصح عمرنا ما شفنا يعني خطابات بحال اللي صارت مع حفيد مونديلا ولا الهتافات العنصرية في المدرجات، خاصة هذيك الهتافات سبا في الشعب المغربي. يعني شيء مؤسف بزاف بزاف، نتمناو ما كتكررش، والشعب الجزائري ما يمشيش في هذيك la propagande ديال الحكومة الجزائرية وما يكلخولوش. après tout الشعب المغربي هو الشعب الجار ديالو، الشعب اخ ليه، donc كاين دماء تشاركوا في ابان الثورة ضد فرنسا، وين المغاربة عطاو بالنفس والنفيس لتحرير الجزائر. خصنا ديما ما نساوش هذاك الشيء. وحنايا كقبيليين الشيء هذا ندو به ونقولوها ألف مرة بلي السب في الإخوة المغاربة ليس بالشيء الجيد. نتمناو بلي كيجي نهار وين الجزائريين كامل يتوعوا بهذاك الشيء وما كيمشوش في هاد la propagande كما قلتها ديال ال système الجزائري.